حيوزي حيوز. محيوس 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 محيوس، اي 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 اي. من اين لك هذه الثقة؟ من اين لك هذه البراعة؟ من اين لك هذه الروعة؟ من اين لك هذه الجرأة؟ ثقة كبيرة في النفس. يلا محيوس، حتى لو ضيعتها معليش يا محيوس. محيوس يستعيد، محيوس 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 محيوس، اي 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 اي. Mi sono fatto messaggio. السلام عليكم محيوس. ما حيوصل، ما حق عليك يا اخو. يا خو، ميسي كي طاح له في الاخر اشترى البينالتي، انتم حطيتها له في الوسط يا خو، عطيتها له. هذيك في الوسط، هذيك ضربوا بتي تخرجوا بالبالا يا كنا. كيما عيتونا بينا، نقول لهم حاجه. والله غير عيتوني، على بالك مصباح عندي في المخبر من الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا خوتي، نهضروا يعني الصح، ما كنتش حاب نعلق على هذا الفيديو كون ما خرجش هو. يا ودي كون غير ما خرجتش محيوس، دوك ما تحطش روحك حاجة كبيرة وانت يا درت حاجة كبيرة وانا هداف. شكون كنت هداف؟ شكون كنت تماركي؟ كنت تماركي غير les pénaltys، ما كنت دير والو، les matchs كامل زرق. نقولها لك من الاخر، كيف انت يا ضربة جزاء في نهائي تمسخر تيريها بهذاك المستوى الدنيء؟ جزائري راها يضرب الطابلة، كيف انت في نهائي كاس افريقيا في الجزائر وتيري بهذيك، تستفز في الجمهور الجزائري. ومن بعد واش قال خوتي؟ اسمعوا واش قال، يا ودي وجهه بخص، اسمع اسمع. دينا football وما ينتقدوا فينا احنا les joueurs locaux، ما انا موالفين خلاص. À chaque fois، à chaque fois هذا دوكا خلاص احنا موالفين، احنا نلعبوا في des grands clubs، نعرفوا la pression ونعرفوا كلش. شوف، هو هذه اول حاجه، سي محيوس راك تكذب، نقولها لك من الاخر، لانه لو مريت وهذا دوكا خلاص احنا موالفين، احنا نلعبوا في des grands clubs، نعرفوا la pression ونعرفوا. لو كان تعرف la pression ما تهدرش هذه الهضره. هنايا راك دخلت في la pression، هنا déjà راك تقول للشعب راني داخل في la pression. هي صح معليش، وضربه جزاء علاش تيري فيها بهذيك يا روح لا لا يا حمار. المستوى نتاع الاطفال الصغار. هيا صح، شوفوا خوتي واش قال، شوف. وكلش الانتقادات هادو نعرفوا كيفاش نجيريهم. بالله انا ضيعت ضربه جزاء، ما ننساش بلي اني هداف la CHAN، الحمد لله يا. كون جيت حاجه fort fort، نقول لك واحد الكلمه: ضيعت ضربه جزاء واعتذر من الجمهور الجزائري واسمحوا لي، الله غالب، جات في مرحله نتاع la pression. هكذا نقولوا عليك joueur متواضع. صح مليح الواحد كي يقصفك مليح. Normalement انت ما تزيدش، بلاصتك ما كانش في المنتخب، والله ما كاين، لانه شوف، اللعب نتاعك كاع ما كاين والو، راك زرق. نقولها لك من التالي، تسمى كاين niveau في l'Algérie ما داوهمش، كاين niveau ما داوهمش. صح عينا عينا نشكروا فيكم. شوفوا خاوتي، كي نشكر ناس نشكروهم على ال niveau، ماشي هو كرعين المعز وتجي تقول لي انت ما تشكرو. شوف، قضيه منتخب وطني على عيننا وراسنا، قضيه joueur يتمسخر بشعب جزائري هذيك لا على عيني لا على راسي، ما تفوتليش انا. الله غالب، بالك كون شوازيت côté وتيريت بالك نراطي، mais الحمد لله هذه la façon تاعي تاع بينالتي، انا نتيري هكذا وما راحش نبدلها. انا نتيري هكذا وما راحش نبدلها. يا وان شاء الله منا وجاي ما يزيدش يعيطولك في المنتخب الوطني، يا ان شاء الله ما يزيدش يعيطولك. يا درت المراره، جمهور البارح كامل يطيح لك في الصاد، يا وروح مبخوصه، يا وجه بخس. كون جيت منك انا والله ما نزيد نجي l'équipe nationale، و déjà كون بوقره والله ما يعيط لك كاع في finale، في نهائي كاع تمسخر تيري لي بهذا ال tir اللي راكم تشوفوا فيه قدامكم. بصح هاوليك هاوليك هاو تهلا فيك هذا، هاوليك شوف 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 شغل الله ما عرفت كيف ريبوندي كاع عليه. ها شوف. هاو يتمسخروا بيك ها. اي فيديو يتمسخر بمحيوس راح نحطه في القناه. نلعب في les grands clubs، شنو من grand club تلعب فيها انت؟ Mi sono fatto messaggio. والله غير تستاهل يتمسخروا بك الشعب. اخوتي شوفوا، اعذروني، اي فيديو يطيحوا على محيوس لانه وجع لي قلبي. الناس البارح راكده وانا قاعد نخمم في ضرب الجزاء كيفاه تيراها، كيفاه تيراها بهذاك الشيء، تمسخر بشعب جزائري يا وخلاص فاقوا لك الناس. يا طفل صغير درك نحطوه الاخر يقول محيوس استنى نشوفوا كيفاه يصك هذيك الصكه، من بعد نشوفوا وين يتيريها ونروح نجيبها. يا وخلاص نوضه نوضه نوض نلعب في les grands clubs، يا وروحها.